زينة، زينة الطماطم التونسية، تودكم بأبن ما فما من أطباق تونس الزمنية. في تبعني مع زينة، الشيف تيسير باش يذوقكم أبن les plats من كامل تراب الجمهورية. إن شاء الله تونس ديما زينة. ساعات احنا اللي نسكنوا في العاصمة هنا تظل لازمك تمشي ياسر لبعيد باش تلقى هكا حاجات un peu spéciales. وناسي على الاخر اللي هنا بجنبنا بالضبط فما بلاصة ياسر فينو ياسر يطيبوا كل الماكلة الزمنية ويطيبوا الماكلة البلدية. حسيلو طلعنا وين سهلة على الاخر، كي يقول لك بلاد ال glace وبلاد بلاد فتحي تعرفوها بعد فتحي. انا اليوم في المرسى خويا، المرسى راهي مسمي على برشا ماكلات، مسمي على المدفونه، يعملوا برشا مدفونة في المرسى، القناريه المحشيه، ومسمي على حاجة تعرفوها انتم، هي قناويه هلا هلا هي قناويه. انا البلاصة هذه اليوم عمري 50 سنة، البلاصة هذه من عمري 5 سنين، الوالد يرحمه يجيني ويجيبني لهنا باش نشوف الجمل. الجمل باقي في المرسى في الصفصاف هنا اسمه فتحي، حتى كي توفيت فتحي يجيبوا فتحي اخرى، جمل ابيض في الصيف كهوا في الشتاء برد عليها، الدور هنا طلع الماء، نشربوا الماء من البير ويهبطوها للمرسى غادي في الكورنيش، يهبطوها تعوم مرة في النهار، حصيروا spectacle souvenir ات لحمي قشعر. يلزم نوريكم اللي المرسى مش كيما تخموا عليها انتم، باش نوريك le côté نتاع الماكلة البنينه والفيانه نتاع المرساوي. تبع في سماها نضوى والشمس وقمرة، تبعني نبني والدنيا حرة. في سماها نضوى والشمس وقمرة، في ثراها نحيا ووردة وزهرة، ونعيش في جوها المسحور، عصفورة وعصفور عايشة بنينة. نحب نحكي لكم على un plaisir simple، معناتها حاجة شيء ما فيها تعمل كيف تحب ترتاح مخك، تجي للمرسى تقول لهم قبل صفصاف فما قهوة حواس، تجي تبنك هني شو محلاه، تنسى روحك شوي، تعرف شنو كيف تفرغ مخك وتجي لهني. تذكرني والله انا وين نجي لهني العبيد محلاهم. تعرف كيما قلت لكم المرسى تلقى فيها الهاي المتوسط الزوالي كل شيء، كلهم يقعدوا في القهوة هذيا محلاها، تهز كليمه تجيب كليمه بعيد على كل مشاكل وكل واحد، ترتاح مخك، قهوة حواس اسمها. في سماها نضوى والشمس وقمرة، تبعني نبني والدنيا حرة. في سماها نضوى والشمس وقمرة، في ثراها نحيا ووردة وزهرة، ونعيش في جوها المسحور. فما بلاصة أخرى وين تجي المرسى لازمك تجيها بالحق معاها، فما هكا بوتيك صغيرة بحذا صفصاف اسمها بار الزيت، d'accord، يجي لهنا كل يوم باش تلقى ماكلة كاينك في الدار، tu découvres. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة، وعيشة بنينة. تعرف ساعات نقلق نبدا نعمل في statistiques في مخي، نلقى روحي تقريب 85% من وقتي نعديه في الكوجين. اي توا يظل باش تولي لي 100%. انا شنو نلوج؟ نلوج في بلاصة نبدا فيها à l'aise، ونلوج على الماكلات الزمنية. مانيش نقول لكم وين تفرج. كاو. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة، وعيشة بنينة. مدام فايزه merci beaucoup على votre accueil. ساعة نشد قلت لهم وين ناكلوا الماكلة الزمنية المرساويه، direct قالوا لي ما تكسرش مخك تمشي للكوجينه. انا ça me paraît bizarre كي نمشي للكوجينه، معناتها نمشي لل fief نتاعي. باهي احكي لي ساعة على روحك، احكي لي على شوية الماكلة، حسيت احكي لي، ابدا احكي لي على روحك. به فايزه معلول من ال banlieue، ما بين تربيت ما بين سيدي بوسعيد ومونفلوري. سيدي بوسعيد مرسى. voilà كله banlieue. سكنت في المرسى توا عندي presque 20 ans ولا اكثر. انت مغرومه بالماكله. انا مغرومه بالماكله. وطيب انت معنا. ونطيب انا. Sauf que احنا من الاول بدات بتفدليكا، خاطر sincèrement ديما ما نلقاوش فين باش ناكلوا. جيناها بتفدليكا، قلنا باش نعملوا restaurant باش احنا ناكلوا. C'est une vérité هذايا. قلنا باش نلقاو احنا فين باش ناكلوا. بدات حلمه ولات بالحق. En tout cas bravo، محلاه، un petit restaurant sympathique. ماكله من قبيل كان نحكي معاكم راهو ونشم في ريحه ماهيش normale en tout cas. باهي، احنا القناويه، القناويه généralement comme هي في الصيف، quand on dit قناويه نقولوا برشني، تتعمل بالبرشني. البرشني يبرد في الصيف، donc مربوطين ببعضهم. بربي باش نركز surtout مع les jeunes والا باش نحكي لكم على علوش والبرشني. راهي العادة في تونس الجمهورية الكل، في الصيف ناكلوا البرشني وفي الشتاء ناخذوا العلوش. Donc الماكلة بالبرشني justement عندنا هكا فكره، je ne sais pas scientifiquement صحيحه ولا، mais عندنا فكره، une idée reçue، اللي البرشني في الصيف يبرد، donc قناويه تجيب البرشني في الصيف، في الشتاء تجيب بالعلوش ولا بالبقري ولا حتى بالدجاج. ولا بالمفتوله، oui bon كل حد كيفاش يحب يعملها، voilà. Donc انت كيفاش طيبها؟ حتى شيء ما فيها. نقليو بصله، من بعد نحطوا نعصروا شوية طماطم فرشكه نعصروها، نحطوا مغيرفه طماطم concentrée et puis نفوحوا شوية تابل وفلفل اكحل وملح، ومعاها bien sûr تريفات اللحم نتاعنا حطيناهم مع بعضهم. تهز غلوات حتى يطيب اللحم. اذا طاب اللحم نحضروا احنا بصلات صغار مع جرينات فلفل يبداو حمر généralement باش نزينوا بيهم، طماطمات صغار، comme تو ما عادش فما طماطم صغيرة ما نجموا نعملوا tomates cerises. ومن بعد اخر حاجة ترمي القناويه. القناويه ما يلزمهاش ياسر غلوين، ما تغليش برشا وكل باش ما تتحلش. تترمي هي والفلفل في اخر وقت، تتسقط، تاخذ غلوه ومن بعد نطفيو. Donc c'est ماهيش حقيقة صعيبه، الصعب الكل في التنظيف نتاع القناويه. خاطر برشا عباد ما تنجمش تنظفها، donc تحل تسيب كل اللعابه نتاعها. C'est tout. انا l'astuce اللي نقول لكم عليه، كي تنظف القناويه، ريتو التيلين نتاعها شويه، خليه شوية هكا، على خاطر كان تقصوا على الاخر فما risque تسيب لك اللعابه. وراهو القناويه من الاكلات اللي في العالم الكل، خاطر القناويه موجودة في الهند، موجودة في مصر، موجودة في بلايص كل. هاي كعبه القناويه في دبي. من les plats اللي يا نحبوهم برشا يا ما نحبوهمش بالكل. والعباد اللي ما يحبوش القناويه علاش؟ يقول لك تسيب لك اللعابه وتتزلبط وكل شيء. Donc احنا la prouesse نوريكم بعد، كي تقص التيلاني هذاك ما تقصوش على الاخر باش justement ما تسيبش اللعابه وقت تطيب. وتو ناخذ شوية astuces. Merci beaucoup على ال recette. باهي مدام، انا حبيت نوقف les caméras باش نمشي ناكل direct القناري المحشي. قالوا لي لا، يلزم تحكي على القناري المحشي. يا خويا احكي لي على القناري المحشي. توا وقت القناريه. اي bien sûr. De toute manière شيء ما فيها، بعد ما نظفناها القناريه، c'est sûr العباد الكل تعرف كيفاش تنظف القناريه. لازم ماء وقارص، ماء وقارص. ماء وقارص، exactement. كحلش يديك، البس gants دوي. نحطوها في شوية ماء سخون، تاخذ غلوات باش تبدا من بعد très tendre وكل. من بعد خدينا الحشو نتاعنا اللي هو اللحم مفروم، حطينا له شوية تابل وفلفل اكحل وملح، حطينا له شوية بصل ومعدنوس، فصيص ثوم، خلطنا ذي الكل بعضيمه ولا حتى زوز، معها شوية جبن للي يحب goût، كل واحد شنو اللي يحب. من بعد خلينا ال farce هذاك الكل، عملنا كيما القبب فوق القناريه، et puis حطينا عملنا sauce tomate. Sauce tomate. Sauce tomate، surtout نركزوا على sauce tomate خاطر العمدة عليها هي الكل. باهي، sauce tomate كي نركزوا عليها، سامحني مش نقص عليك، sauce tomate تعملها بزينه، اني نبع عليك. باهي، simple ياسر، نعطيك recette تاع sauce tomate فيسع. والله ولا خاطر زينة tellement ما فيهاش acidité وحمراء وما فيهاش حاجه، لا نقليو ولا حتى شيء. تاخذ صحفه تحط فيها مغرفه ونص طماطم زين، تحط فيها شوية هروس، شوية فاح اللي تحب انت، شوية ثوم، شوية بصل، وتصب فيها بصل مقصوص جويد على الاخر باش يتم، تصب فيها شوية ماء سخون، تحطها فوق الغاز، خليها تغلي، elle va réduire. وتذكرني، ما تقلي لا تعمل لا حتى شيء. تعمل الصوص هذيك، une fois elle a réduit، طابت كل شيء، بعد هذيك باش نغطسوا فيها كعبات. Voilà، باش نسقطوا، exactement، باش نسقطوا فيها كعبات القناريه وندخلوها لل four tout simplement كهو. Bon، انت عطيتني المرة هذيا ال recette، voilà. في الاخر بالكل كي تخرج هذه قناريه presque طابت، باش نقول لك عملت هاني راه فيها، حط لها جبن من فوق، دخلتها جراتينيتها هكا شوية وخرجتها، معناتها كل جبن هبط. Merci beaucoup على ال recette. انا نحب نذوق. Bien sûr. ربي يبارك لكم في ال restaurant. Bravo pour ce que vous faites. يفضلك. على خاطر بالحق ومش خاطر تلبسه نصور وكل شيء. بالحق je ne cesse depuis تو قيت نسمع في حاجات باهيه على restaurant كوزينا. الحمد لله. في المرسى نعطيكم rendez-vous الناس الكل اللي يجيو restaurant كوزينا ذوقوا الماكلة الزمنيه. انا توا باش نلم الافكار الكل، مازلنا باش نسكروا كاميراوات، ما زلتش نقعد مع مدام فايزه، خليها تزيد تعطيني برشا astuce ات ونروح بيهم بعد الاستوديو نعمل لكم قناويه على قاعدة تبع. وعيشة بنينة، تبعني نبني والدنيا حرة، في سماها نضوى والشمس وقمرة. تبعني نبني والدنيا حرة، في سماها نضوى والشمس وقمرة، في ثراها نحيا ووردة وزهرة، ونعيش في جوها المسحور. ريتوها المرسى قديش c'est un mélange. انا المرسى كان جيت نسميها هكا باكله شكشوكه بنينه على الاخر، فيها هكا حاجات مذخمه وحاجات، تلقى restaurant ات المذخمين، تلقى بجنبها restaurant يعمل لك شاباتي، تلقى الناس الهاي، تلقى الناس المتواضعين. الشكشوكه بنينه على الاخر، فيها برشا فينا. المرسى فيها الماكلة الزمنية التونسيه، يسميوها tunisoise البلديه. en tout cas انا توا هاكم ريتو كيفاش قناويه مرساويه تعمل 66 كيف. تحبوا تعرفوا ال secret كيفاش تطيب وكل شيء، تبعني كالعاده. بنت السواني تونسية ضاوية راوية من ميتها، حمرة على لون المحبة، تسلم ليديات اللي جناتها والصنافة اللي خذاتها، حكرتها وسر ماكلتها ردتها، اللي يشوفها يعشقها واللي يذوقها يشهد لها. طماطم زينة، حرثنا، زرعنا، حمرنا، سقينا، صبرنا، جنينا، وبأجود أنواع الطماطم جينا. زينة، زينة الطماطم. تبعني نبني والدنيا زينة، دنيا زينة، دنيا فن وكيف وعيشة بنينة، وعيشة بنينة. اهلا بكم، merci merci beaucoup restaurant الكوجينه. راهو فرحوا بيا بصفة غريبه. راهو اسمع، مش اللي تراوه الكل هذاك اللي صار، راهو صاروا برشا حاجات اخرين، نجموش نعديو كل شيء. merci beaucoup. Donc كيما وعدتكم باش نعملوا la recette الاصلانيه نتاع القناويه المرسويه. تبعت. ونعيش في جوها المسحور، عصفورة وعصفور، عيشة بنينة. تبعني. باهي، اليوم باش نعملوا قناويه بالعلوش. راهي تجي بالبقري، تجي بالدجاج، باللي تحب انت. انا اليوم اخترت بالعلوش. باش ناخذوا شوية زيت نحطوه في كروانه يسخن شويه. نخليوه يسخن شوية باش ناخذوا كعبات بصل، اما راهو باش نقصوهم grossièrement كيما هكا. ترى اجا شوف لي البصل. القناويه راهو يجي فيها البصل الخشين، donc باش نحطوا مع الزيت directement البصل. توا directement نرميو اللحم العلوش. به بعد ما حطينا البصل وبعده اللحم، باش ناخذوا كعبات طماطم فريشكا، باش نقصوهم كيف كيف كبار شوية، نرميهم من تو. باهي نعاود لكم سهلة ياسر. زيت زيتونه رمينا فيه طروف بصل، طروف طماطم والعلوش كاو. توا باش نتعداو للرسمي. ما تجي قناويه باهيه كان بطماطم باهيه، وعز طماطم بيناتنا نقولوا لحد زين هذا secret خليه بيناتي انا وياك. تمشي تاخذ الطماطم هذه طيب بيها وش عليك، وحتى انت اللي ما تعرفش الطيب ولا كيكة راهو تساعدك على الاخر هذايا، خاطر تهز شوية ال moral وتهز البنه. باهي باش نحطوا مغرفه كهو، راهي القناويه ما تجيش ياسر حمر، و surtout اللي طماطم زينة تحمر برشا خاطرها حمرا ياسر، donc ما تكثروش. هاني باش نحط مغرفه بركة مع ال mélange نتاعو. توا باش نفوحوا بشوية تابل، شوية فلفل احمر. وكان تحبوها موزوزه باش نحطوا شوية هريسه شايحه ولا شوية هريسه عربي ولا هروس. انا باش نحط شوية هريسه شايحه. هذا الكل باش نعملوا له تخليطه باهيه. هكا هو 75% من ال recette déjà تعملت. تو باش نمرقوا، خليوها تطيب في عقلها 4 دراج 5 دراج نص ساعة، احنا واللحم وقتاش يطيب، ومن بعد نرجعوا لها. عيشة بنينة دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة. تبعني نبني والدنيا زينة دنيا زينة. به عندنا نصيف ساعة ملي حطينا اللحم قريب يطيب. شوف توا باش نرميو القناوية. راهي القناوية ما فيهاش روح، راهو معناتها 10 minutes وطيب. باش نحكي لكم شوية على القناوية. القناوية راهي في الصيف معناتها تبدا فريشكا وكل شيء، اما راهي القناوية الناس الكل يعملوها، يظل انتم زاد تعملوها في الدار تحطوها في ال congélateur. به للي ما يعرفش comment ça se passe مع القناوية، القناوية هي هكا تبدا مشوكه، donc تنضاف شوي، surtout اللوطاني نتاعها ينضاف شوية كي بالسكينة. وردوا بالكم خاطر فما برشا عباد ما ياكلوش القناويه. علاش؟ على خاطرك تسيبك اللعابه نتاعها. donc ال tige اللوطانيه هذيك ما تقصيش على الاخر، خاطر هذيك هي اللي يخرج منها اللعابه. donc تخلي باقي شوية في ال tige هذيك كيما تراو هكا، تخلي شوية خارجه وامورها واضحة. به شنو مشكلتها الاخرى القناويه اللي فيها شوية شوك؟ به راهو كي تبدا congelée الشوك نتاعها الكل يذبال، تنجم طيبها كيما باش نعمل انا directement. كان القناويه فريشكا ماذا بيكم تقليوها شوية قبل ما تحطوها في الصوص. راه هذيك juste نقليوها، يبدا زيت سخون نرميوها شوية باش نحيك الشوك البراني نتاعها، هذيك هي. اما هكا كيما انا تو نستعمل فيها congelée، donc امورنا واضحة. donc هذه القناويه الصوص طايبه، باش نزيدو توا نرميو القناويه 10 دقائق، هذيك هي. هاكا قرت زيتها، تعرفوها زاده بالكدا مع اللحم يطيب والصوص تقر زيتها. donc توا باش نرميو شوية قناويه. انا باقي نعرفها القناويه بالحساب خويا، تعمل تقريبا 10 كعبات كل عبد. donc عندك 4 من الناس 40 كعب، وحط باقي يجيو شي زوز ولا 3 على غفلة. باهي هذه القناويه حليناها كما قلت لكم 10 دقائق. شنو مازال؟ شوية فلفل تبعت. باهي قعد لي كان باش نشق جرينيت فلفل، نحط لهم شوية ملح. وعلى ذكر الملح باقي تعرفوا اللي توا وليتوا استانستوا بيا، نحط الملح والفلفل الاكحل في الاخر بالكل. donc توا باش نحط جرينيت الفلفل نتاعي، شوية ملح، وشوية فلفل اكحل، نغطيوها 10 دقائق. ال recette تاعنا وفات، هاي نرجعوا كي توفى. تبعني نبني والدنيا زينة دنيا زينة. هكا هو يا جماعة أمورنا واضحة. طفيو على النار. نبداو باللحم. باللي ريتو قداش ساهله، c'est incroyable قداش ساهله. معناتها حطينا 4 5 ingrédients مع بعضهم طابوا شوية، زدنا القناويه، ترايف جرين فلفل، اسهل recette هذولي في العالم، بنينه بنينه على الاخر. وهاني راه فيها من توا لا يسيبتك اللعابه نتاعها لا حتى شيء. كعبه القناويه ferme امورها واضحة، تاكل بشفاء، محلاها المرسى بالحق، قريبه على الاخر. وبرشا اسرار نتاعها ما نعرفوهمش، نعرفوا glace ونعرفوا شنو اخر، تحويسه صفصاف، هذاك هو الاكثرية، فريكاسي بمبالوني. اما راهو المرسويه ال pure عندهم برشا اسرار نتاع كوجينه. انا ما بقى لي كان نقول لكم. نتقابلوا في ولاية اخرى ولا مدينة اخرى. والله لما نزلت ما زلت ندور، راني هاني جايكم. برشا عباد يقول لي عشبيك ما تجيناش، والله je vais tout faire ونحاول باش نزوروا برشا بلايص من تونس. انا نقول لكم نتقابلوا المرة الجاية، ما تنسيش تبعني. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة، دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة، ومن دنيتهم فوقنا يزينا. بنت السواني تونسية، ضاوية راوية من ميتها، حمرة على لون المحبة، تسلم ليديات اللي جناتها والصنافة اللي خذاتها، حكرتها وسر ماكلتها ردتها، اللي يشوفها يعشقها واللي يذوقها يشهد لها. طماطم زينة، حرثنا، زرعنا، حمرنا، سقينا، صبرنا، جنينا، وبأجود أنواع الطماطم جينا. زينة، زينة الطماطم.